أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن second. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله ويغفر لكم كان ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. إن الله اصطفى آدم إن ونوح الله اصطفى إن الله اصطفى طوفى آدم तो को मोटा पड़े ताव की प्रोनाउंसिएशन नहीं तो طه إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين ذرية ذرية بعدها من بعده والله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت نزر لك नहीं नजरत لك نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني فتقبل إنك مني فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله عليم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سمي سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم فتقبلها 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 ربها بكلمة بقبول حسن وأنبتها نباتا نبتا حسنا भाई अलिफ मत जाए نباتا حسنا ऐसा حسنا नौ नून वाव दो जबर नौ अगर दो जेर होती तो नून वाव दो जेर न्यू दो पेश होते तो नून वाव दो पेश नू ये दो जबर हैं तो नून वाव दो जबर नौ حسن وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم قال أن يا مريم قال يا مريم إن لك إن لك إن नहीं هذا है अन्न लकी है अन्ना أن अन्ना लकी है أن لك هذا أن لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك من ذرية लदुनका من لدنك
ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب إن الله يبشرك يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وهو وحسورا ونبيا من हाँ, क्या पढ़ा? الصالحين. मुबश्शिर युबश्शिरुका बियहया, यहाँ से पढ़ेगा। وبشرك युबश या है युबश्शिरुका। يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة मुصद्दिकम। مصدقا مصدقا بكلمة من الله وسيدا वहस وحسورا ونبيا من الصالحين. قال رب إني يكون لا لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي آكر. قال كذلك الله يفعل من يشاء. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس 3 أيام إلا رمزا. واذكر واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار والإبكار بس. والإبكار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين. وإذ قالت وإذ قال وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يا مريم يا مريم إن الله اصطفاك وتح وتح وطهر طاهرة تانية وطهرك وطهرك واصطفاك على نساء واصطفاك واصطفاك على نساء العالمين. يا مريم يا مريم قنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين. يا مريم या मर या मु र जब भी साकिन हो उससे पहले वाले हर्फ के ऊपर जबर हो तो उसको मोटा पढ़ना है, या पेश हो मोटा पढ़ना है। मर या मर या मुकुनुती। يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين. ذلك من أنباء ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك. साइड पढ़े।
ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم وما كنت لديهم إذ يختصمون. पढ़ें। وما كنت لديهم إذ يلقون يلقون أقلام يلقون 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 إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم وما كنت لديهم إذ يختصمون. يختصمون و... إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى بن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين. إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشر يبشرك بكلمات من بكلمة بكلمة منه اسمه المسيح عيسى عيسى ابن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين. ويكلم ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين قالت قالت رب رب أن أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر قال كذلك الله يخلق ما يشاء إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. जी पढ़ें। قالت رب أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر كذلك الله يخلق يخلق ما يشاء إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون ويؤلمه ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل. ويعلمهم الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل ورسولا إلى بني إسرائيل إني قد جئتكم بآية من ربكم أن أني أخلق ये पढ़ता हूँ ये पढ़ता हूँ।
ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله ورسولا ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآيات من ربكم أني بني إسرائيل أخلق لكم من التين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا طيرا بإذن الله وأبرئ وأبرئ الأكم الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في في بيوتكم إن في ذلك لآيات लआयत لكم लेकिन खड़ा जबर हमजा के ऊपर है ना सिर्फ हमजा को खींचना है آية إن लआयत كنتم लकुम لآية لكم إن كنتم مؤمنين सर वो उधर तक कर सकते हो बस ये पेज मुकम्मल करके बस ومصدقا لما بين يدي من التوراة और सर ولأحل जी जी बोले और सर आप इधर रिक्वेस्ट करो आप इधर ही कर सकते हो लेसन अच्छा फिर मैं पढ़ लूँ एक बार फिर मम्मा बोलेंगी वो कल की प्रैक्टिस के लिए एक आयत और पढ़ के भी ये 50 हो जाएंगी आयतें ठीक है ये 50 ये 49 हो गई एक आयत पढ़ लेता हूँ उसके बाद मैं पूरा लेसन एक बार पढ़ लेता हूँ फिर आपको जाना है तो चले जाएं ठीक है ठीक है ومصدقا لما بين يدي من التوراة ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم وجئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعون ومصدقا لما بين يدي من التوراة ولأحل لكم بعد الذي ولأحل لكم حرم عليكم وجئتكم بآيات من بآ ربكم فاتقوا بآية الله وأطيعون بآية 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 पढ़े पढ़े بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعون जी अब मैं पीछे से पढ़ लेता हूँ आप एक बार देख लें उसके बाद आप जाना चाहते हैं तो आप जा सकते हैं ओके ठीक है ठीक है कहाँ से था 30 से यहाँ से स्टार्ट أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ يلقون الأقلام هم أيهم يكفل مريم
وما كنت لديهم إذ يختصمون إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى بن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين قالت رب أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر قال كذلك الله يخلق ما يشاء إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين ومصدقا لما بين يدي من التوراة ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم وجئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعوا बस जी। क्या जाना है क्या नहीं, बस अभी रह रहा हूँ मैं। ऊपर ठीक अपने कमरे में जाऊंगा मैं। तो सूरत सुना रहे हैं हम्म। सूरतें सुना रहे हैं जी, सुना रहा हूँ मामा को। मम्मा को या मुझे हम्म। सर को मुझे सुना रही है ना सूट यहाँ जा रहे हैं والآديات आउज़ ضبحا बिल्लाह बिस्मिल्लाह أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والآديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه نزل وإنه وإنه لحب الخير لشديد و... أفلا وإن... وأفلا وأني أفلا يعلم يعلم أفلا أفلا يعلم يعلم أفلا يعلم إذا بؤسر إذا بؤسر ما في القبور وحصل وأصل وحصل ما في وأسئلة وحصل ما في وحصل ما في الصدور सारे डाटा क्या किया था मैंने। कब पूरी हो जाएगी अलकौरिया सुना है القارية ما القارية وما أدراك ما القارية يوم يكون الناس كالفراش المبثوث فتكون الجبال كالإهن المنفوش فأما من خفت موازينه فأمه هاوية فهو في عيشة راضية فأما من خفت موازينه فأمه هاوية نار وما أدراك ما هي نار هامية जी और अल्लाह जी सर तकासुर नाम बस जाना है या सुना रहे हैं अल्लाहकुम तकासुर जी आपकी चाय नीचे रखी है मैंने चाय ले जी ले अपनी अल्लाह जी तकासुर जी सुना दें ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون علم اليقين لترون الجحيم कल्ला ثم सौफ لترون तअलमून عين कल्ला सौफ كلا سوف तअलम
ثم كلا سوف تعلمون علم नहीं, اليقين ثم كلا لترون سوف الجحيم تعلمون. ثم لترون बात सुने, عين ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم سورة العصر. والأسر إن الإنسان لفي خسر الذين وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر سورة الهمزة. ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة التي تطلع على الأفئدة. إنها عليهم مؤصدة في أمد ممددة बस. جيدة تكته ठीक है. अस्सलाम वालेकुम. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Bye, take care. Bye, take care.